خواتاتي، جمعة مباركة. كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتلقاكم هاد la vidéo باحسن الاحوال. De ma part ça va، الحمد لله. Alors ما عندهاش بزاف حطيت لكم story sur Instagram وقلت لكم est-ce que تساعدكم وين نحط لكم deux fois par semaine les vidéos هنا في اليوتيوب. في les réponses كل وحده واش قالت لي، كيما اللي يقروا قالوا لي تساعدنا هكا خير باش نركزوا في قرايتنا، en même temps ال week-end نتفرجوا les vidéos تاعك. اللي قاعدين في الدار ولا ما يخدموش تاني قال لك كيما تبغي، حنا ماذا بينا تحطي لنا دائما. تما لقيت روحي بين وبين، كاين اللي كانوا d'accord وقالوا لي واه c'est vrai هكا خير، حطي بالثلاثة وبالجمعه هكا تساعدنا باش نتفرجوا نكونوا à l'aise، ما تكونش عندنا قرايه. قالوا لي حطي كل يوم تاني، قالوا لك باش ما نتوحشوكش ومنا ومنا. تما شوفوا لقيت حل وسط، غادي نولي نحط باذن الله الحد والثلاثة والخميس. déjà اليوم الجمعة راني نحط لكم فيديو، نقول لكم حاجة غير ما ديروش عليا. المهم خلونا بعدا نقولها حل وصاي. شوفوا لي هذا ال sac، bon ماشي انا شريته، هذا تاع اختي، وبزاف بزاف بزاف شباب و qualité تاعه. شوفوا لو كان تشوفوا face à face غادي يعوركم كيما عورني انا. كي كانت باغية تشري كنت معاها، وكاين واحد جاي presque كيما تاعي. راكم تشوفوا هذيك الحواف تاوعه، هادو جايين في ال gris، mais انا اللي عجبني جايين في ال marron، وباينه بلي غادي نعاود نروح نجيبه وان شاء الله يا ربي كي نولي عند الحانوت نلقاه مازال disponible. Même temps نصور لكم la boutique اللي شريناها عندها. شوفوا عندها واحد les sacs بزاف شابين، ماشي غاليين بزاف، زعما هي c'est vrai à partir من بالك 3800 هكا ولا، mais بزاف شابين و qualité تاعهم تهبل، ما تقدريش ديري différence ما بين ال copie و l'original. وكيما راكم تشوفوا يبيعها لكم به ب la boîte تاعه، زعما حاجة بزاف شابه. ونهضر لكم على ال qualité ونعاود parce que بزاف بزاف شباب ويبان في l'original. هاد العفسة اللي راكم تشوفوا فيها وريتها لاختي parce que جاها شوية هاود. شفتوا هاد les sacs، soit ترفديه هكا à main ولا ديري في كتفك، جاها شوية طويل، تما درت لها هاد العفسة تاع تلصقي هادوك les poignées تاعو تلصقيهم منو من يولي يجيك سوا سوا. بغيت نوريكم تاني هاد المزيل الغبار تاع Force Express، بزاف بزاف شباب، بصح شولا ريحته ما عجبتنيش. شوفوا لي يبغوا ريحه العسل وما ديرونجيهمش غادي يعجبكم، بصح انا حسيته يطلق ريحه ماشي شابه، كشغل كي تقعدي تشمي غاية حسيت هذيك الريحة ما عجبتنيش. Mais بصح كي تمسحي به الغبرة والله الا كلشي يولي يلمع، و même الا عندك des taches هكا خفاف في اللوح ولا حاجة مدفقه قهوة ولا حاجة غادي نقيها لك facile. المهم كي نقولوا الجمعة نقولوا ال ménage، واليوم نط حالفه على هاد البلاصة اللي ندير فيها ال skincare تاعي وكاع. شوفوا قلت اليوم سموني نمسح كلش ونقي كلش، اللي ليكيديه ليكيديه، اللي نقيسه نقيسه، واللي يقعد يقعد. À chaque fois نتحمس نجبد كلش وبعدين نندم. المهم درت هذا مزيل الغبار، essayez نتوما ما توصلوش حتى لهذيك la partie اللي ما تقدوش تمسحوها باش ما تقعد لكمش هكا مزيته. ديروا غير في la partie اللي راكم باغي تقلعوا منها الغبرة وكاع، وبدو تمسحوا وتنقوا. شوفوا والله العظيم الا هاد l'étape طلع لكم ال moral. الا كان راكم هكا عيانين عجانين كارهين عندكم هكا كسل مماطله وكاع، نوضوا نقوا. على بالي غادي تجيكم bizarre، بصح والله لا نقا thérapie. كي تنوضي تنقي وتنفضي الغبرة وتنقي chambre تك، surtout البلاصة اللي تقعدي فيها نتيا، كي غادي تنقي l'entourage تاعك غادي يولي كلش مستف، même افكارك غادي تستفوا. المهم هنايا رحت غسلت ال torchon تاعي وعصرتها غاية الغاية، ورشيت فيها شوية تاع la javel اللي مخلطه مع الماء، وبديت نمسح بالحاجة حتى اللي ستفتهم complètement. وهنا دوك نوريكم انا كيفاش نستف صوالحي. Alors في هاد la partie اللي راكم تشوفوا فيها tout ce qui est lait de corps ولا crème à main ولا الكريمات اللي نرطب بيها الجسم تاعي. وهنايا démaquillant eau de rose، دائما كيما وريتكم انا كي نبغي نديماكيي وجهي toujours من موراه نمسح بماء الورد، هذه من مور اللي نغسل ب le gel nettoyant. وهنايا ستفت les sérums ولا les crèmes ولا les soins اللي نديرهم في وجهي. وهنا لتحت في هاد le coin درت tout ce qui est déodorant ولا les crèmes déodorantes اللي نديرهم في الابط حاشاكم، مسك الطهارة فاليز دوف، هذيك la crème تاني تاع مسك الطهارة تاني بزاف شابه ريحتها، وتنجموا même ديروها في les parties intimes تاعكم. فازلين وزيت جوز الهند و les sérums اللي نديرهم في شعري تاني. وهنا جبت هذا الكاس اللي كنت شريته ça fait longtemps mais كاع ما شربتش فيه ومانيش باغية نشرب فيه صراحة، قلت au moins profiter منه. ما جبته ودرت فيه tout ce qui est coupe-ongles ولا مقص ولا مبرد ولا هكا حاجة، باش au moins كي نبغي نخدم ضفاري ولا نجبد غير هذاك الكاس نحطه قدامي وكي نكمل نعاود نردهم بلاصتو. وهذه هي ال final result. حطيت هذاك ال pot اللي ندير فيه les pinceaux تاع ال make-up و les cotons-tiges و les sheet masques وكاع، حاولت على قدر الامكان voilà باش كلشي يكون منظم. وهذه هي موراها رحت لهاد le côté قلعت كاع les parfums les vernis كلش مسحته بهذاك. مزيل الغبار اللي وريته لكم. حاجة اللي تعجبني فيه c'est que من موراها كي تعاودي توشي هذيك la partie تلقيها vraiment رطبه، تحسي بلي vraiment spécialement لهاد ال meuble وكاع تحسي هذيك la partie رطبه وتحسي بلي الغبرة ما غاديش تلايم فوقها facilement. تقدروا تقولوا بلي اليوم درنا le grand ménage، من عيو هاربين من الجمعة، نقولوا بلي لا الجمعة normalement واحد يريح فيها، يقرا قران، يتقرب من ربي ولا يدير العبادة تاعو، à la fin تلقي روحك ديري في ال ménage زعما ما كاش الهربه. المهم فطرنا رشتا كيما شفتوا، وموراها عاودوا وليت ل chambre تي وجبت كاع les pyjamas اللي كانوا عندي في chambre تي، genre في هذيك تاع القجوره اللي ندير فيها les pyjamas، وستفتهم بالحاجة parce que وليت كي نحل هذوك القجوره نلقاهم كاع مخردين كلش مقلوبة، على بيها قلبت لهم كاع والديهم وبديت بالحاجة، هذا تريكو هذا سروال هذا منا هذا نلبسه هذا ما نلبسهش، وستفتهم كيما شفتوا. المهم هذاك التطباق والتستاف شد لي 2 سوايع، ومن موراها قلت نريح شوية ونوض نزيد نفيلمي لكم. قلت اليوم يليق نحط هاد la vidéo، كنت نتماطل قبيلة قلت لا حتى الغدوه عييت ومنا، بعد قلت للناس تموك دروك تنوضي ديري courage وتنوضي تفيلمي. كي نقولوا الجمعة تاني ثم نقولوا العناية والصابون البلدي والكياسه، هذه ما كاش كاع ما فر منها. بغيت نتاني نبارطاجي معكم هذاك le masque تاع Dove اللي راني دايرته معكم الاف والاف المرات، اللي تحتاجوا فيه صابونه تاع Dove، ماء الورد، بيكربونات ومايزينا. voilà هاد ال masque essayez كي ديروه من موراه اضغاطوا la peau تاعكم parce que شوية ينشف، يا c'est vrai Dove يرطب وماء الورد تاني وكاع، بصح هذا الصابون غادي نخلوه quand même masque. تسمى اي حاجة شوفوا اي ماسك ديروه même يكون ماسك تاع ترطيب من موراه يليق ترطب. لا تقدروا تقسموا الصابونه تاعكم على زوج، ديروا نص تخدموا به الماسك ونص تخدموا به ال gommage اللي تاني راني خدمتها معاكم، و même تقدروا تستعملوهم مع بعض، ديروا ال gommage الاولى ومن موراه ديروا هذا الماسك وغادي يعطوكم résultat بزاف شابه. حاجة مليحة c'est que غادي تشوفوا النتيجة فورية، ودائما كونسييكم اي حاجة ديروا فيها بيكربونات ولا ديروا فيها هكا les produits chimiques دائما من موراها رطبوا، وكي تخرجوا تقابلوا الشمس دائما ديروا l'écran total تاعكم. غادي نعطيكم astuce بزاف شابه باش هاد الماسك يخرج لكم moussant وكي تابليكوه تحسوا بهذيك la douceur. الحاجة الاولى كي ديروا الصابون مع ماء الورد خاصكم تذوبوه très très bien، قعدوا تحركوا ما تكرهوش حتى وين vraiment تشوفوا بلي هذوك الحبيبات كاع ما مشي يبان. كي تتاكدوا من هاد l'étape زيدوا المايزينا تاعكم وحركوا très très bien، ومن موراها تاني بيكربونات اللي تحسوها بلي vraiment دابت كاع في هذاك الماسك، والقوام يولي كيما هكا comme si راكم دايرين meringue. voilà كيما راكم تشوفوا بهذا القوام. après ديروا في un pot، بصح شوفوا هاد القوام genre هاد ال mélange غادي يزيد يتضاعف شوية، تسمى essayez ما تبلعوش عليه تم بالبلع باش ما يطرطق لكمش، خاطر البيكربونات كي غادي تتفاعل ويكون تاني الضغط وبلاصه مبلعه غادي تطرطق هذيك la boîte. تسمى خلوها كيما هكا محلولة، خلوها حتى ترتاح كاش ساعة ولا هي محلولة، ومن بعد بلعوها، parce que انا à chaque fois نديرها دائما ننسى نبلع هذيك la boîte، كي نحلها تطرطق لي تطرطق تاع بصح، تسمعوا هذيك الطرطيقه وكاع. voilà هذه هي الطريقة كيفاش تابليكوه كيما هكا. كيما انا شفتو نصائح اللي عطيتهم لكم ما طبقتهمش، تسمى كي غادي تذوبوا غاية الصابون ما غاديش يولوا يبانوا لكم هاد الحبيبات، وتحسوا بلي هذيك la mousse vraiment راها douce وتابليكا facilement على la peau تاعكم. نروحوا لل hair care ولا العناية بالشعر. دائما خاصكم ديروا شوية تاع زيت زيتون، قيسوا فيها اوراق تاع السدر وديروها خطره في السيمانة، ابليكوها في les racines تاعكم وديروا حركة دائريه بهذيك la brosse اللي normalement كاع راها عندكم. après تجيبوا اي ماسك يكون مغذي ولا مرطب للاطراف، تابليكوه في les bouts تاع شعركم باش يضغطوهم، و même الا كان ما عندكمش هاد les masques المرطبه تقدروا ديروا facilement مايونيز، ابليكوها في اطراف الشعر تاعكم، ديروها غير خطره في السيمانة غادي vraiment تشوفوا فرق كبير، surtout الا كان عندكم الاطراف ناشفة. نروحوا نوجدوا صوالحنا اللي نحتاجوهم من مور la douche، كيما la crème hydratante ولا la brume اللي غادي نديروها مشطتنا et tout، وثاني pyjama of the day. اليوم ثاني بغيت نلبس هاد البيجاما تاعي الجميلة، presque من نهار اللي صورت لكم بها ما عاودش لبستها، تما déjà دروك راني لابسه راني نهضر معاكم راني حاسه بالسعادة. j'ai hâte باش نشري des pyjamas يكونوا شابين يكونوا كيوتين هكا للمشطه. وهذه انا من مور la douche، قولوا لي بصحتك. voilà شوفوا هنا كي خرجت لقيت روحي باين نتغاشى، لقيت روحي عيانه وقلبي قاعد يضرب، vraiment كنت غادي نتغاشى. المهم في la douche درت ال gommage تاعي ودرت الماسك تاع Kaliderm اللي دائما نهضر لكم عليهم، وكي خرجت ما درت حتى حاجة، درت la crème hydratante في وجهي هي الاولى، ومن بعد درت من موراها هذيك ACM، وهذا الماسك تاع كاريتي راني خليته حدايا باش في الليل كي نبغي نرقد نديره. et voilà هذا ما كان، وصلنا la fin تاع الفيديو تاعنا. ما تنسوش الى عجبتكم تخلوا لي رايكم en commentaire، و bisous à la prochaine.